النهارده هنتكلم وهنعرف مع بعض عن افضل 6 طابعات اقدر ارشحهم لك للسنه الدراسيه لعام 2022، او بصيغه ثانيه افضل 6 طابعات تقدر تشتريهم للسنه الدراسيه لعام 2022. والطابعات اللي هنتكلم عليهم النهارده من انتاج شركه كانون، ومن خلال حلقه النهارده هنعرف مع بعض مواصفات كل طبعه ومميزات كل طبعه وعيب كل طبعه، عشان لو حبيت تشتري اي طبعه فيهم تبقى عارف مواصفاتها ومميزاتها وعيوبها. كل ده هنعرفه مع بعض بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد الساب من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنتكلم مع بعض عن افضل 6 طابعات اقدر ارشحهم لك للسنه الدراسيه لعام 2022، وهنتكلم عن مواصفات كل طبعه ومميزات كل طبعه وعيب كل طبعه. واول طابعه معانا وهي الطابعه رقم 6، وهي الكانون البيكسيما التي اس 3140. والطابعه دي من انتاج شركه كانون، وهي من عائله بيكسيما اللي هي الطابعات السائله الملونه. والطابعه دي 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 وظائف او 3 خصائص في جهاز واحد: طباعه وتصوير وسكانر. الطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140 فيها خاصيتين مهمين جدا. واول خاصيه معانا انك تقدر توصلها من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال الراوتر الواي فاي تقدر تطبع وتعمل سكان لاكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب في وقت واحد. وتاني خاصيه معانا وهي خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل، ومن خلال خاصيه الاتصال المباشر تقدر توصل الطبعه من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت بدون استخدام اي كابل ولا استخدام الراوتر الواي فاي. الطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140 بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر، خرطوشه ملون وخرطوشه اسود. الخرطوشتين الحبر يكفوا الى ما يقارب 180 ورقه، ويمكن اعاده تعبئه الاحبار بكل سهوله بعد ما الحبر يخلص منه. رقم خراطيش الحبر هو الاسود 446 والملون 445. يوجد بالطابعه شاشه صغيره جدا 1 سنجل هتسهل لك اعدادات النسخ وكمان اعدادات الراوتر الواي فاي. الطابعه الكانون البيكسيما تي اس 3140 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه للماك. دلوقتي عرفنا مواصفات الطبعه الكانون البيكسيما التي اس 3140، تعالوا مع بعض نعرفوا مميزات الطبعه دي. واول ميزه معانا ان سعرها رخيص جدا بالنسبه لوظائفها وامكانياتها. تاني ميزه معانا ان وزنها خفيف وحجمها صغير. تالت ميزه معانا ان استخدامها سهل وبسيط ومش معقد. رابع ميزه معانا ان حجم خراطيش الحبر الخاصه بالكانون البيكسيما التي اس 3140 تعتبر كبيره جدا مقارنه بجميع الطابعات بنفس الفئه السعريه. خامس ميزه معانا انك تقدر تطبع وتعمل سكان لاكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب من خلال الراوتر الواي فاي. ولو ما عندكش راوتر واي فاي مفيش مشكله، تقدر تعمل سكان وتطبع من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت باستخدام خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل. سادس ميزه معانا ان فيها شاشه صغيره جدا هتسهل لك استخدام النسخ او التصوير. ودلوقتي خلصنا مع بعض مميزات الطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140. جه ميعادنا مع عيوب الطبعه دي. واول عيب معانا ان سعر خراطيش الحبر غالي شويه. تاني عيب معانا ان خراطيش الحبر تطبع معاك الى ما يقارب 180 ورقه، وبالتالي هتكون مكلفه عليك شويه. تالت عيب معانا لو ركنت الطبعه دي اكتر من شهرين فبالتالي هيحصل تلف لخراطيش الحبر وبالتالي هتغير خراطيش الحبر. رابع عيب معانا ان الكابل اليو اس بي الواصل ما بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. خامس عيب معانا في حاله انك غيرت الراوتر الواي فاي او غيرت كلمه مرور الراوتر الواي فاي، في الحاله دي هتضطر تعيد تثبيت الطبعه من خلال الراوتر الواي فاي عشان تقدر تطبع وتعمل سكان من الموبايل واللابتوب والتابلت بدون استخدام اي كابل. سادس عيب معانا ان الطبعه ما فيهاش جهاز الفيدر. من خلال الجهاز الفيدر ده هيسهل لك انك تنسخ او تصور اكتر من ورقه في عمليه واحده، وبالتالي لو نسخت او صورت اكتر من ورقه فهتضطر ان كل شويه تفتح الباب وتصور ورقه ورقه. والطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140 تعتبر من الفئه السعريه الرخيصه. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات ومميزات وعيوب الطابعه رقم 6، وهي الطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140. ودلوقتي جه ميعادنا مع الطابعه رقم 5، وهي الكانون البيكسيما الجي 3420، وهي طابعه 3 في 1. يعني 3 في 1 يعني 3 وظائف او 3 اجهزه في جهاز واحد: طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. الطابعه الكانون البيكسيما الجي 3420 من عائله بيكسيما اللي هي الطابعات الملونه السائله. الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، ومكونه من 4 خزانات خارجيه: 3 خزانات ملون وخزان واحد اسود. الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 بتطبع وتنسخ معاك الى ما يقارب 12000 ورقه باللون الاسود، وتطبع وتنسخ معاك
معاك الا ما يقارب 7700 ورقه بالالوان. رقم الاحبار الخاصه بالكانون بيكسيما الجي 3420 هو 41. والطابعه بيجي معاها لاول مره 5 ازايز حبر، 3 ملون و2 اسود. الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 فيها خاصيتين مهمين جدا. واول خاصيه معانا انك تقدر توصلها من خلال الراوتر الواي فاي، تطبع لاكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز لابتوب واكتر من جهاز تابلت في وقت واحد بدون استخدام اي كابل من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. وتاني خاصيه معانا انك تقدر تطبع وتعمل سكان لاكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز لابتوب واكتر من جهاز تابلت بدون استخدام الراوتر الواي فاي ولا استخدام الكابل يو اس بي من خلال خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل. يوجد بالطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، ومن خلال الشاشه ال 2 سطر او ال 2 لاين هتسهل لك استخدام النسخ واعدادات النسخ وكمان اعدادات الراوتر الواي فاي وكمان اعدادات الطبعه. الطابعه الكانون بيكسيما جي 3420 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. وبكده اتكلمنا عن مواصفات الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420. تعالوا مع بعض نعرف مميزات الطبعه الكانون بيكسيما الجي 3420. اول ميزه معانا ان الطبعه هتطبع معاك وتنسخ الا ما يقارب 12000 ورقه باللون الاسود او 7700 ورقه بالالوان. تاني ميزه معانا ان الطبعه فيها شاشه 2 سطر او 2 لاين هتسهل لك استخدام النسخ وكمان اعدادات الطبعه. ثالث ميزه معانا ان الطبعه فيها خاصيتين مهمين جدا، خاصيه الراوتر واي فاي وخاصيه الاتصال المباشر. رابع ميزه معانا ان الطبعه الكانون بيكسيما الجي 3420 تقدر تطبع من خلالها صور فائقه الجوده. خامس ميزه معانا ان الطبعه جي 3420 وزنها متوسط وحجمها صغير. وبكده اتكلمنا عن مميزات الطبعه الكانون بيكسيما الجي 3420. جه ميعادنا مع عيوب الطبعه. واول عيب معانا ان الكابل يو اس بي الواصل بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. تاني عيب معانا ان الطبعه الكانون بيكسيما الجي 3420 من عائله بيكسيما اللي هي الطبعات السائله، فبالتالي لو ركنت الطبعه دي لفتره اكتر من شهرين هيحصل انسداد في رؤوس الطبعه. تالت عيب معانا انك لو استخدمت حبر تقليد او حبر غير اصلي فبالتالي جوده الطباعه هتقل جدا وكمان رؤوس الطبعه هتخرب بسرعه جدا، وده في حاله انك لو استخدمت حبر صيني او حبر تقليد. رابع عيب معانا ان الطبعه ما فيهاش جهاز الفيدر، وجهاز الفيدر ده مهمته انك هيسهل لك استخدام اكتر من ورقه في عمليه واحده، فبالتالي لو استخدمت النسخ او التصوير لاكتر من ورقه فهتضطر تفتح الباب كل شويه وتقفله. وما فيش عيوب تانية نهائي لاحظتها في الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420. والطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 من الفئه السعريه المتوسطه. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات ومميزات وعيوب الطابعه رقم 5. ودلوقتي معانا في المركز الرابع الطابعه الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو. والطابعه دي من عائله الاي ساينس اللي هي الطابعات الليزر اللي بتشتغل بالحبر البودره مش الطابعات السائله زي حبر الات التصوير المستندات. واول 3 حروف في الطبعه وهم ال بي بي معناها انها طابعه فقط ما فيهاش ولا سكانر ولا فيها تصوير. ثم بعد ال3 حروف بيجي 3 ارقام وهي ال 223. ثم بعد ال 223 بيجي حرفين الدي والدبليو، والدي والدبليو اختصار لوظيفتين موجودين في الطبعه. واول حرف معانا وهو حرف الدي وهو اختصار لكلمه دوبليك، يعني الطابعه فيها خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك الوش والظهر. وتاني حرف معانا هو حرف الدبليو وهو اختصار لكلمه وايرلس، يعني الطابعه فيها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي باستخدام الموبايل واللابتوب والتابلت، وفي نفس الوقت تقدر توصل الطبعه من خلال الكابل اليو اس بي الواصل بين الطبعه والكمبيوتر. يوجد بالطابعه خرطوشه حبر تكفي الى ما يقارب 2500 ورقه، وكمان تقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. ورقم خرطوشه الحبر هو 057. وكمان متوفر للطبعه ال 223 حباره ضعف الكميه او حباره اكس لارج، ورقم الحباره الاكس لارج هو 057 اتش. يوجد بالطابعه ال بي بي 223 دي دبليو درج يكفي الى ما يقارب 250 ورقه او نص رزمه. يوجد بالطابعه شاشه 5 سطر او 5 لاين، ومن خلال الشاشه 5 سطر هتسهل لك استخدام اعدادات الطبعه، وكمان لو في عطل ظهر هيظهر على شاشه الطبعه. يوجد بالطابعه مدخل ايثرنت، ومن خلال مدخل الايثرنت هتقدر تستخدم لاكتر من جهاز كمبيوتر من خلال الراوتر او السيرفر من خلال كابل لان متوصل بمدخل الطبعه الايثرنت الى الراوتر او السيرفر. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات الطبعه الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو. ودلوقتي هنتكلم مع مميزات الطبعه دي. والطابعه ال 223 فيها اكتر من ميزه. واول ميزه معانا ان الطبعه فيها شاشه 5 سطر او 5 لاين،
هتسهل لك استخدام اعدادات الطبع بكل سهوله. تاني ميزه معانا ان الطابعه فيها خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك. تالت ميزه معانا ان الطبعه فيها خاصيه الطباعه من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت باستخدام الراوتر الواي فاي. رابع ميزه معانا ان الحباره اللي موجوده في الطبعه تكفي الى ما يقارب 2500 ورقه، وكمان تقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. خامس ميزه معانا ان الطابعه دي طابعه بودره او طابعه ليزر، لو ركنتها فتره كبيره مش هيحصل لها اي مشكله. سادس ميزه معانا ان الطابعه ال 223 سرعتها 33 ورقه في الدقيقه، يعني السرعه دي سرعه الات تصوير مستندات. سابع ميزه معانا ان حجمها صغير ووزنها متوسط. ثامن ميزه معانا ان الطبعه ال 223 عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. تاسع ميزه معانا ان الطبعه ال 223 مدعمه للغه العربيه، وبالتالي هتسهل لك استخدام اعدادات الطبعه بكل سهوله. وبكده اتكلمنا عن مميزات الطابعه الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو. جه ميعادنا مع عيوب الطبعه دي، والطابعه الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو فيها عيب واحد فقط، وهو ان الكابل اليو اس بي الواصل ما بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. وعلى فكره الكابل ده ثمنه مش غالي، يعني مش مشكله. وما فيش عيب تاني نهائي لاحظته في الطابعه الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو، والطابعه دي من الفئه السعريه المتوسطه. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات ومميزات وعيوب الطابعه اللي في المركز الرابع، وهي الكانون اي ساينسز ال بي بي 223 دي دبليو. ودلوقتي ميعادنا مع الطبعه اللي في المركز الثالث، وهي الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو. والطابعه دي 3 في 1، يعني 3 في 1 يعني 3 خصائص او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. والطابعه دي من عائله الاي ساينسز اللي هي الطبعات الليزر اللي بتشتغل بنظام الحبر البودره. يوجد بالطابعه خاصيه الطباعه من الموبايل واللابتوب والتابلت من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي، وتقدر في نفس الوقت توصل الطبعه عن طريق الكمبيوتر من خلال الكابل اليو اس بي بدون اي مشاكل. يوجد بالطابعه مدخل الايثرنت، من خلال مدخل الايثرنت تقدر توصل الطبعه بالراوتر او بالسيرفر وتطبع على اكتر من جهاز واحد في نفس الوقت من خلال مدخل الايثرنت. يوجد بالطابعه شاشه 5 سطر او 5 لاين، ومن خلال شاشه الطبعه تقدر تستخدم النسخ واعدادات النسخ واعدادات الطبعه وكمان اعدادات الراوتر الواي فاي. طابعه الكانون اي ساينس الام اف 113 دبليو يوجد بها حباره تكفي الى ما يقارب 1000 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بعد نفاذ الحبر منها بكل سهوله، ورقم الحباره هي 047. الطابعه الكانون اي ساينس الام اف 113 دبليو مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. الطابعه الكانون اي ساينس الام اف 113 دبليو عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات الطبعه. تعالوا نعرف مع بعض مميزات الطبعه الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو. اول ميزه معانا ان الطابعه لو ركنتها فتره كبيره مش هيحصل لها اي مشكله، وده بسبب ان الطبعه بتشتغل بنظام الحبر البودره او الحبر الليزر. تاني ميزه معانا ان سرعه الطبعه 22 ورقه في الدقيقه. تالت ميزه معانا ان الطابعه فيها شاشه 5 سطر او 5 لاين، هتسهل لك انك تستخدم الطبعه بكل سهوله. رابع ميزه معانا ان الطبعه عليها ضمان 3 سنوات. خامس ميزه معانا ان الطابعه فيها حباره تكفي الى ما يقارب 1000 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. سادس ميزه معانا ان الطبعه مدعمه للغه العربيه، فبالتالي هتبقى سهله في الاستخدام. سابع ميزه معانا ان الطبعه فيها خاصيه الطباعه من الموبايل واللابتوب والتابلت باستخدام الراوتر الواي فاي. تامن ميزه معانا ان وزنها خفيف مقابل حجمها المتوسط، ودي كانت مميزات الطبعه. تعالوا مع بعض نعرفوا عيوب الطبعه. واول عيب معانا ان الكابل يو اس بي الواصل بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. تاني عيب معانا ان الطبعه ما فيهاش جهاز الفيدر اللي من خلاله هيسهل لك استخدام النسخ بكل سهوله، فبالتالي لو حبيت تنسخ اكتر من ورقه هتضطر تفتح الباب وتقفله في كل ورقه. ومفيش عيوب تانية نهائي ظهر لي في الطبعه الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو. والطابعه الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو من الفئه السعريه المتوسطه. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات ومميزات وعيوب الطابعه اللي في المركز الثالث، وهي الطابعه الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو. ودلوقتي جه ميعادنا مع الطابعه اللي في المركز الثاني، وهي الطابعه الغنيه عن التعريف، وهي الكانون اي ساينسز الام اف 237 دبليو. والطابعه دي من عائله اي ساينسز اللي هي الطابعات الليزر اللي بتشتغل بنظام الحبر البودره. الطابعه دي 4 في 1. يعني 4 في 1 يعني 4 خصائص او 4 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر وفاكس في جهاز واحد. يوجد بالطابعه خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال الخاصيه دي هتقدر تطبع من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت بدون استخدام اي كابل من خلال الراوتر الواي فاي. يوجد بالطابعه مدخل الايثرنت، ومن خلال مدخل الايثرنت هتقدر
تطبع من خلال الراوتر او السيرفر باستخدام كابل واصل ما بين الطبعه ومدخل الراوتر او مدخل السيرفر على اكتر من جهاز في شبكه واحده. يوجد بالطابعه حباره تكفي الى ما يقارب 1500 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بعد نفاذ الحبر منها بكل سهوله. ورقم الحباره هي 737. سرعه الطابعه 23 ورقه في الدقيقه. يوجد بالطابعه شاشه 5 سطر تاتش، تقدر من خلال الشاشه ال5 سطر تاتش تستخدم النسخ واعدادات النسخ واعدادات الطبعه، وكمان اعدادات الراوتر الواي فاي، وهتسهل لك استخدام النسخ وهتسهل لك استخدام الفاكس. الطوابع دي عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. الطوابع الكانون ايسانسس الام اف 237 دبليو مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات الطبعه. تعالوا نعرف مع بعض مميزات الطبعه. واول ميزه معانا ان سرعه الطوابع 23 ورقه في الدقيقه. تاني ميزه معانا ان الطوابع فيها شاشه 5 سطر تاتش، هتسهل لك استخدام الطبعه بكل سهوله. تالت ميزه معانا ان الطوابع فيها جهاز الفيدر، ومن خلال جهاز الفيدر ده هتسهل لك عمليه النسخ لاكتر من ورقه في عمليه واحده، يعني مش هتحتاج كل شويه تفتح الباب الاسكانر وتصور ورقه ورقه. من خلال جهاز الفيدر ده هيسهل لك انك تحط 35 ورقه في الفيدر وتنسخهم في عمليه واحده. رابع ميزه معانا ان الحباره تكفي الى ما يقارب 1500 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. خامس ميزه معانا ان الطابعه فيها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال خاصيه الراوتر الواي فاي هتقدر تطبع من اكتر من موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب في وقت واحد. سادس ميزه معانا ان الطوابع دي ليزر، وبالتالي لو ركنتها فتره طويله مش هيحصل لها اي مشكله، وده بسبب ان الطوابع بتشتغل بنظام الحبر البودره. سابع ميزه معانا ان الطوابع مدعمه للغه العربيه وبالتالي استخدامها هيكون سهل. ثامن ميزه معانا ان الطوابع مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. تاسع ميزه معانا ان الطوابع عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. وبكده خلصنا مع بعض مميزات الطبعه. تعالوا نعرف مع بعض عيوب الطبعه. والطابعه الكانون ايسانسس الام اف 237 دبليو ما لاحظتش فيها اي عيب نهائي. والطابعه الكانون ايسانسس الام اف 237 دبليو من الفئه السعريه العاليه. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات ومميزات وعيوب الطابعه في المركز الثاني وهي الكانون ايسانسس الام اف 237 دبليو. وتعالوا دلوقتي نعرف مع بعض بالطابعه رقم 1 او نمبر 1 وهي الكانون ايسانسس الام اف 443 دي دبليو. مبدئيا كده الطابعه دي فيها كل حاجه ممكن تتخيلها. تقدر تقول كده ان الطابعه دي آلة تصوير مسندات لكن على حجم صغير. تعالوا مع بعض نعرفوا مواصفات الطابعه نمبر 1. مبدئيا كده الطابعه الام اف 443 دي دبليو من عائله الايسانسس اللي هي الطابعات الليزر اللي بتشتغل بنظام الحبر البودره. والطابعه دي 3 في 1. يعني 3 في 1 يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. يوجد بالطابعه خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال خاصيه الراوتر الواي فاي هتقدر تطبع على اكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز لابتوب واكتر من جهاز تابلت في وقت واحد بدون استخدام اي كابلات من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. يوجد بالطابعه مدخل ايثرنت، وتقدر من خلال مدخل الايثرنت توصل الطبعه بالراوتر او بالسيرفر وتطبع على اكتر من جهاز في وقت واحد من خلال شبكه الراوتر او السيرفر. يوجد بالطابعه حباره تكفي الى ما يقارب 2500 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. ورقم الحباره هي 057. وكمان متوفر للطابعه حباره ضعف الكميه ورقمها هي 057 اتش. يوجد بالطابعه شاشه تاتش LCD الوان متحركه، تقدر من خلال شاشه الطبعه تستخدم النسخ واعدادات الراوتر الواي فاي واعدادات الطبعه بكل سهوله. الطابعه الكانون ايسانسس الام اف 443 دي دبليو عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. الطابعه مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. ودلوقتي خلصنا مع بعض مواصفات الطبعه، جه ميعادنا مع مميزات الطبعه. اول ميزه معانا ان الطبعه فيها جهاز الفيدر، ومن خلال جهاز الفيدر ده هيسهل لك استخدام النسخ والسكانر لاكتر من ورقه في عمليه واحده. لا وكمان الفيدر فيه اسكانرين، وده هيخلي الطبعه تنسخ الورقه على الوجهين. والفيدر في الطبعه الكانون ام اف 443 بيتحمل الى ما يقارب 50 ورقه في عمليه واحده اذا كانت وجه واحد او على الوجهين. تاني ميزه معانا ان الطبعه فيها خاصيه الطباعه والنسخ والسكانر على الوجهين اوتوماتيك. تالت ميزه معانا ان الطبعه فيها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال خاصيه الراوتر الواي فاي هتقدر تطبع على اكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز لابتوب واكتر من جهاز تابلت بدون استخدام اي كابلات من خلال الراوتر الواي فاي. رابع ميزه معانا ان الحباره الموجوده في الطبعه تكفي الى ما يقارب 2500 ورقه، وتقدر تعيد تعبئه الحباره بكل سهوله. وكمان متوفر للطبعه حباره ضعف الكميه. خامس ميزه معانا
ان سرعه الطابعه 38 ورقه في الدقيقه، والسرعه دي سرعه الات تصوير مستندات. سادس ميزه معانا ان الطابعه فيها مدخل فلاش ميموري، ومن خلال مدخل الفلاش ميموري هتقدر تطبع جميع الملفات الموجوده بداخل الفلاش ميموري اذا كان صيغه الملف جي بي جي او بي دي اف، وتقدر تعمل سكان او مسح ضوئي ويخش في الفلاش ميموري بكل سهوله. سابع ميزه معانا ان الطابعه فيها مدخل الايثرنت، ومن خلال مدخل الايثرنت هتقدر توصل الطبعه بالراوتر او بالسيرفر وتطبع لاكتر من جهاز من خلال الراوتر او السيرفر. تامن ميزه معانا ان الطابعه فيها شاشه ملونه 5 بوصه تاتش، ومن خلال شاشه الطبعه هتقدر تستخدم جميع الوظائف الطبعه بكل سهوله. تاسع ميزه معانا ان الطابعه عليها ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. عاشر ميزه معانا ان الطابعه حجمها صغير وكمان وزنها متوسط. والميزه ال11 معانا ان الطابعه مدعمه للغه العربيه، وبالتالي هيكون استخدامها سهل. ودلوقتي خلصنا مع بعض مميزات الطبعه، تعالوا بينا نعرف مع بعض عيوب الطبعه. والطابعه الكانون ايسنس الام اف 443 دي دبليو ما لاحظتش فيها اي عيب نهائي، حتى لو الحباره بتنسخ وتطبع معاك عدد قليل فشركه كانون موفره للطبع حباره 3 اضعاف الكميه وهي 0.57 اتش تكفي الى ما يقارب 9000 ورقه. يعني من الاخر كده الطوابع دي نمبر 1 بسبب وظائفها وامكانياتها وقوه الميكانيكا الخاصه بالطبع. والطابعه الكانون ايسنس الام اف 443 دي دبليو من الفئه السعريه العاليه. وبكده خلصنا مع بعض موضوع حلقه النهارده، وهو عن افضل 6 طابعات اقدر ارشحهم لك للسنه الدراسيه لعام 2022. وفي اكتر من ملحوظه مهمه جدا لازم تعرفوها. لو لاحظنا مع بعض في حلقه النهارده هنلاحظ ان كل ما الطابعه سعرها اعلى كل ما المميزات بقت كتيره وكل ما العيوب اختفت، وكل ما الطابعات سعرها رخص كل ما عيوبها بقت اكتر من مميزاتها. ولو لاحظتوا ان ال6 طابعات اللي انا مرشحهم فيهم خاصيه الطباعه من خلال الموبايل، وده بسبب ان الطلاب بيبقى عايزين يختصروا الوقت ويطبعوا من خلال الموبايل بدل ما هتفتح الكمبيوتر او اللابتوب ولسه هتطبع من خلال الكابل يو اس بي. فال6 طابعات دولت هتقدر تطبع من خلال الموبايل بدون استخدام الكمبيوتر ولا اللابتوب. ودلوقتي انا شرحت في حلقه النهارده ال6 طابعات المناسبين لغرض الدراسه، تقدر تختار الطابعه المناسبه ليك. اتمنى ما اكونش طولت عليكم في حلقه النهارده، وانا سايب لكم تحت في الوصف اكتر من رابط، وكل رابط بيتكلم عن فتح كرتونه الطبعه اللي انا شرحتهم في حلقه النهارده. اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طابعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.